السلام عليكم خاوتنا من حداد لحداد، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خاوتنا live جديد، بضاعة جديدة، الله يبارك ما شاء الله. live جديد في الوزارة، بضاعة جديدة ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، رانا في البليدة ولاد يعيش حي جواجة داخل marché nord. رانا في البليدة ولاد يعيش حي جواجة داخل marché nord. بارطاجيو لنا غير ال live هذا فقط، j'aime commentaire فضلا وليس امرا. راهي باينة حسين jeté، الله يبارك، عجبتهم الخطرة اللي فاتت، ماشي معمره واسمها هذه وشني سيليكون، حاجة ما شاء الله هايلة. هذه معمره خير من الاولى. قول الله هذه معمره خير من الاولى، الله يبارك ما شاء الله. شحال دارت حسين؟ 45 زوج. زوج ب 45، مازالت le même prix، زوج ب 45. les couleurs عاودوا كاع دخلوا خاوتنا، ال doré، ال beige، كفاية منايا، ال noir، ال gris، كاع la gamme تاع toutes les couleurs disponibles خاوتنا. ايه دخلت حسين، صحيت صحيت ب les motifs خاوتنا. كاينه هذه، كاينه ال marbré، كاينه هذه فانيك، كاينه هذه، كاين les motifs خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. والمهم زوق وخلاص حسين، ها زوق وخلاص. زوج ب 45,000، زوج ب 45. عندنا جديد اليوم خاوتنا، عندنا جديد خير كبير خاوتنا، surtout في ال rideau. ايه déchiqueté تاع 5000 خاوتنا، وكاين منه هاي تاع lavabo، salle de bain، كفاية منايا 5000، راه كاين منه، كاين خير كبير، خير كبير ما شاء الله. ميقات المحل خاوتنا من 10 حتى هكا 4:30 5، 4:30 5 maximum خاوتنا. مرحبا بكم. ايه تاع كوزينه 10,000، هذا تاع الكوزينة كان 20,000، اليوم درنا له 10,000. هكا حسين 10,000، الكبير تاعو رجلو ب 20,000 30,000 حسين. كبير فيه الصغير 10,000 والكبيرة 20,000. لوي وخلاص حسين، لوي وخلاص. هذه تاع الشويشه هذه اللي 25,000، اللي فيها الشويشه هكايا 25,000، الكبيرة 50 والصغيرة 25. هكا حسين مريقله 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 ما شاء الله. قلنا اليوم في الليل ال marché يبدا يحل في الليل، يبدا يحل حسين. اليوم يبدا يحل ال marché. اليوم ايه، اليوم يبدا يحل من 8 للفوق، من 8 لمامو يكون حل. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. حنا وين نبداو نحلوا في الليل حسين؟ quinze jours التالية. quinze jours التالية حنا نبداو نحلوا في الليل. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم في الوزارة. رانا في البليدة ولاد يعيش حي جواجدة دخل marché nord. عندنا هذا ال tapis تاع المنسوج ما بقاش بزاف حسين، ما بقاش قد اللي فات هذايا. 140، 140 فيه 1 mètre 50 sur 2 mètres 30، 1 mètre 50 متر ونص على 22. كاين les panneaux تاع 110، كاين les panneaux تاع 110. ايه صلايت 25 في كاينه منها. عندنا هذه، هذه تاع ال orthopédique شابه هايلة الله يبارك، هايلة الله يبارك. 25 خوتنا، 25 mille، 25 mille ما شاء الله. مرحبا بكم. ما يطلعوش في رمضان حسين، يغلبهم رمضان وقيله حسين، ولا معطيه بوقاع. صحيت صحيت صحيت. 20 mille خوتنا تاع كوزينه، زوج ب 20 في disponible. كاين هذوما زيد تاع 6 ب 3 ب 50، 3 ب 50,000، اي كاينه منها 3 ب 50 كاينه منها. بقات غير الصفرة. ايه 25 mille خوتنا، 25 mille طبليه بالطبع 25 mille ما شاء الله، الله يبارك. ايه دار حاله اليوم هذا حسين الله يبارك، قوة قوة 60,000 خوتنا. ننصحكم ديروا زوج في الثقة، زوج يجي plié، يجي bien drapé حسين، كي يجي bien drapé ال rideau يعطي نظرة بالطبع بإذن الرحمن. bon راهو 60 زوج ب 120، 60 وزوج ب 120. مرحبا بكم ناس بليده، اجير، رويبه، كفاية، الحراش، مرحبا بكم من الحداده للحداده، نحبوكم في الله خوتنا. مرحبا بكم من الحداده للحداده، نحبوكم في الله. ها شو الله يبارك، 60,000 خوتنا، 60 mille rideau قافي مافي فيه 2 متر بالطبع ما شاء الله. ولا دير له ولا كيما هذا واحد دير له les panneaux تاعو حسين ثاني كيجي شباب. صحيت. عندنا ال rideau تاع زوج ب 150 خاوتنا، زوج ب 150. شباب شباب شباب، شتي شحال عجبهم هذا حسين يا ودي، تحطو ما يبقاش هذا، الله يبارك ما شاء الله، ما يبقاش ما شاء الله، حاجة بالطبع. غدوه يكونوا تاع 100، تاع 110 المامو. دوك نشوف les panneaux تاع 110، دوك نشوفوا اللي كاين لا ماكش. 75. هذا خوتنا فيه 2 متر قافي مافي، 2 متر قافي مافي ب très bien fini خوتنا، راهو ب 75، كي تدي زوج 150، زوج ب 150. رمضان كريم علينا وعليكم، بارك الله فيكم خوتنا. رشا، les motifs تاع رشا قوة، هذا حسين شباب شباب بزاف، الله يبارك. ثاني 2 متر قافي مافي خوتنا 75. ايه هذا راح في ال à carreaux حسين، جديد هذا جديد. شريك ال motif تاع البارح اللي طلع قوة، الله يبارك. هذا في جديد خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، هايل. 75، زوج ب 150، زوج ب 150. les couleurs كاين خوتنا، les couleurs غير tendance ما شاء الله. عندك ال beige، beige blanc cassé، ال doré، ال gris، ال rose، ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. الكوزينة خوتنا طويل وقصير disponible، صحيت. الطويل disponible والقصير disponible. طويل 70 والقصير 50، طويل 70 والقصير 50. القصير تاعو في الوافي خوتنا، القصير تاعو في الوافي، الله يبارك. تاع الطروادي، صحيت صحيت صحيت. الطروادي خوتنا اللي فيه العتبه، شو الله يبارك. هذه احنا نقولوا لها عتبه، اللي ما يعرفش هذه نقولوا لها عتبه. شو الله يبارك، بالطبع بالطبع ما شاء الله، هايل. طروادي 2 متر 40 قافي مافي، راهو بشحال حسين؟ 240 mille خوتنا، 240. واجد ده ماشي بالمتر، 240 واجد مريقل ما شاء الله. ادي علق ال blanc cassé. blanc cassé، صحيت. beige doré بالطبع حسين، beige doré يا هذه بالطبع. ال rose، ايه ال rose هذا notre rose كي ماشي كيما. صحيت صحيت، الله يبارك ما شاء الله، هايل. نخدموا نهار الحد في رمضان، نخدموا خدامين كاع الشهر باذن الله، في رمضان كاع الشهر خدامين. هذا اللي تاع 180 حسين، هذا تاع 180، تاع 180 تاع العتبه. شو شحال شباب خوتنا، شو شحال شباب، شو الله يبارك. خدمة finition كفاية منايا، الله يبارك خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. شحال راهو حسين؟ 180 فيه 2 متر 80 حسين، هذا فيه 2 متر 80 في العرض خوتنا، 2 متر 80 في العرض، راهو ب 180 الف، راهو ب 180. هذا 1 30 1 30 خوتنا، عريض côté gauche côté droite، شو الله يبارك، مريقل finition كفاية. deux panneaux شحال حسين؟ 180 خوتنا، 180 الف، 180 الف، حاجة ما شاء الله، finition كفاية منايا، الله يبارك الله يبارك. موفقين باذن الله تعالى، بارك الله فيكم خوتنا، يعطيك الصحة، علمتوني، بارك الله فيكم، مرحبا بكم خوتنا. ايه روحوا لهذاك الموديل، هذا الموديل خوتنا ثاني 1 30 1 30 خوتنا، ثاني 1 30 1 30، راهو 180، 180 خوتنا. عندنا تاع 220 هذا رويشه. صحيت. هذا الموديل خوتنا راهو 220 mille، حاجة بروكار خوتنا، حاجة بروكار هما وشبح، الله يبارك ما شاء الله. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل، هكا باش نتفاهموا خوتنا. هذا راهو 220 mille، هذا قوة قوة قوة. شوف finition tissu كفاية منايا كل شيء بإذن الرحمن. 220 mille، 220، 220 mille فقط، 220 mille فقط. هذا قضيفه قضيفه. قضيفه باينه، قضيفه راهي ما تكرهش حسين القضيفه، و même الناس كاع يحبوها القضيفه. راهو 200 خاوتنا القضيفه. كيما الشورى الفارغة عندنا حسين، صحيح، الشورى الفارغة راهي كاينه منها خاوتنا، عيادي راهي كاينه منها، تاع عيد راهي كاينه ما شاء الله. عندك 120 وعندك 140 هكا حسين. شو الله يبارك، 140 شحال شابه، شو الله يبارك تاع 140 شحال شابه. عندنا les panneaux تاعها assortis. rose، beige، grenat، noir، gris، 140. ديما قعدنا ثاني في موضوع كاين عندنا 50. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا. عندك ال plaid راهو 200 mille و couverture حسين. ايه، تاع دراري هذه. تاع دراري خاوتنا، ال couvre-lit هذا قوة الله يبارك 220، هذا اللي كنا نبيعو فيه 280 خاوتنا. tissu اغسل وانشر خاوتنا و les motifs، عندك ال LV، عندك شانيل، Burberry، كذايا les couleurs كاين خاوتنا. هي une page جديده، شو الله يبارك، هم trois balles بالطبع. tissu شباب. في المطرة خاوتنا، ال tissu في المقطن، حاجة في الأصلي خاوتنا، هذه أصلية. مرحبا بكم خاوتنا في الوزارة، رانا في البليدة، ولادي يعيش، حي الجواجلة، داخل marché نور، داخل marché نور. بإذن الرحمن اليوم يولي يحل في السهرة في ال marché، اليوم يحل في السهرة. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.